انت كنت مزوجة من قبل ولا لا؟ ولا عمرك ما كنت في علاقة من قبل؟ بلى. كنت مزوجة؟ قولي والله. زواج زواج؟ يعني خطبة زواج، يعني هيك شيء. كنت يعني مزوجة؟ لا، كنت مخطوبة. مخطوبة، وعلاقة طولت والله، يعني هيك شيء 3 سنين. 3 سنين؟ وما زلت تحبي هالشخص هذاك ولا خلص ما في؟ لا، بس كنا له الاحترام، بس ما في هالمشاعر اللي قبل. ما زلت تكني له الاحترام؟ لا والله ولا شيء. ما كنتش تكني له الاحترام؟ يعني ما كثير بيعني لي، يعني ما يعني الله يوفقه من بعيد، بس انا ما هو بده يتصل بيك ولا حاب يرجع ولا يبعث لك رسائل؟ يعني بعتقد يعني يا الله صعب هذا الجواب على ال live. إلا لو كان ما يرسل لك كنت حتقولي لي ما يرسل لي، إيه أنه يرسل لك قلتي صعب الجواب. ما بيرسل. تأخرتي كثير في الجواب، سامحيني ما صدقت. والله ما عم كذب عليك يا فوبيا، ما بيرسل لي أبدا، بس في موقف صار، في موقف صار. هو يشوف لايفاتك على فكرة؟ أي ما بعرف، بس بعتقد انه ممكن، بس كتير عزيز على نفسه. عزيز عليك بزاف؟ مازال له؟ يعني قصدي شايف حاله. نرجسي. ممكن يكون عم يحضرني مثلا، بس ما يقول. انت لما تكوني عامله live تعملي حركات على انه يشاهد هو ال live؟ ابدا. ما تعملي تلميحات؟ ابدا. لو عاد معتذرا؟ تخيل. لو معتذر وزاحف ولا بتطلع. شو كان السبب اللي خلاكم تتأهروا هكا وتسمحوا في قصة حب ما دامت 3 سنوات؟ شو السبب؟ خيانة أو أمه أو إخواته؟ شو السبب؟ شو السبب؟ شو السبب الحقيقي اللي خلى بلال، شكرا جانجو، رامي، باربي، شو السبب الحقيقي؟ هلا ليك، للحقيقة هن عدة أسباب، ما نسبب. اعطيني ما كان داعم. هي بالنسبة لإلي.